يا عرب قوية. يا اهل العقل واهل الدلال، شفوها قهوتكم خسيسه دلالكم، بدارها ان الغيرة تفتر بالمضيف، وعدنا شيله امنا تسوى عقالكم. آل أمية وآلكم نفس الخصال، وجو جدم الشيعة انتو آلكم. الشيعة سكت الخجل كل هالزمان، هل يحب حيدر تخوف اشكالكم؟ احنا حيدرنا شهم قالع لبابه، ومن نغير بزوده نقلع بالكم. شيعة البحرين تنعد بالايدين، ورجفتكم خوف شلت حالكم، يحتمي بدرع الجزيرة الما يخاف، هي من هاي ونقيس رجالكم. الوقفة وياكم قصدهم مو شريف، بغضا بشيعة علي حسبالكم. انتم ردتوا الطائفية ومن زمان، ومن زمان الشيعة ذبح ببالكم. بس وحق شارب علي وضلع البتول، دم ولدنا الدفعة تال اجيالكم. فلتكن حربا هلا بجيتك يا موت، الموت ما يرهب زلمنا قبالكم. الله.